Bonjour tout le monde, كيف دايرين لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. الوغ فيديو اليوم كيف ما ديجا وعدتكم وكيف ما ديجا قلت لكم انني غنبدا ندير معكم التصحيح ديال لي زيكزامان ريجيونال كو سو سوا ديال اونتيغون اولا ديال لابواط، ما عنديش اي مشكل. المهم بور لانستون غادي نبدا لكم بانتيغون. جو vous ai déjà posté une post في كوميونيتي في يوتيوب وقلت لكم وخليت لكم لو لين ديال ليكزامان اللي غادي ندير لكم التصحيح ديالو اليوم. كاين اللي ما تيليشارجاش ليه، المهم ما لقيتش تفاعل كبير. كاين اللي ما تيليشارجاش ليه لا فيديو باردون لي فوتو ديال ليكزامان، حيت فيه دي سو فورم دي فوتو. كاين لو تكست وكاينين لي كيستيون دو كومبريهنسيون اي دو لونغ اي اوسي لا برودكسيون اكريت. بور كون سوا كلير بعدا غادي ندير لكم ان شاء الله اليوم غير هذا النص والاسئله ديال لا كومبريهنسيون ليتود دو تكست. مي البرودكسيون اكريت ان شاء الله غنخليوها حتى المره اخرى، وراه اصلا البرودكسيون اكريت ديجا خدمتهم معكم، وهذه كتشبه وحده من هذوك اللي ديجا خدمنا. الوغ بالنسبه للناس اللي ما تيليشارجاوش لهم التصاور راني عاود حطيتهم لكم في الانستغرام، حطيتهم لكم سو فورم دي فوتو. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالهم بغاو يتواصلوا معايا في بريفي نقدر نخلي لكم هنا، والسي غتلقاو في لو لين ديال لا ديسكريبسيون. جو سوي فريمون ديزولي، سمحوا لي اول حاجه على قبل الصوت تقدر نكون كنهضر بشويه على وديت بنتي حيت ناعسه، وعلى الفيديو راه ما غاديش تبوسط لكم مع 6 العشيه كيف ما ديجا وعدتكم في البوست. انا قبل بنتي كان غادي نتسناها حتى كتنعس عاد نجي نصور، ودابا نيت راه كنت كنصور يلاه بديت كنصور وفاقت عاود رجعت تنعس. سي بور سا راه كيعذروني. المهم راه غيكون واحد التفاوت ديال الوقت والصوت يقدر يكون ناقص. المهم غنحاول نرفع الصوت ديالي ما امكن. الوغ نكملوا دابا في الموضوع ديالنا ديال الامتحان. انا ديجا عندي لوغ. هاد لوغ غادي باش نكون في العلم ديالكم، هذه فاش قريت في 2011 في سيزيام، فاش كنت في سيزيام كنت ديك الساعه في 2011. هذه فاش قريت وديجا انا خديتها من عند شي ناس يعني اللي هما قراو فيها، يعني هذه راه قديمه بزاف. المهم بالنسبه للناس اللي ما تيليشارجاش ليهم وما عندهمش انستغرام يقدروا يتبعوا معايا غير من لوغ، يمشيو لا باج 79 جوسكا لا باج 82 يعني من لا باج 79 من لا بارول ديال كريون tu m'amuses حتى لا باج 82 la parole aussi ديال crayon. C'est ce que tu le comprends cela. Alors نبداو دابا في النص ومن بعد ندوزو لي كيستيون. Alors crayon tu m'amuses. Antigone non, je vous fais peur, c'est pour cela que vous essayez de me sauver. Ce sera tout de même plus commode de garder une petite Antigone vivante et muette dans ce palais. Vous êtes trop sensible pour faire un bon tyran. Voilà tout. Mais vous allez tout de même me faire mourir tout à l'heure. Vous le savez, et c'est pour cela que vous avez peur. C'est l'aide un homme qui a peur. Crayon sourdement. Eh bien, oui, j'ai peur d'être obligé de te faire tuer. Si tu t'obstines, et je ne le voudrais pas. Antigone, moi, je ne suis pas obligée de faire ce que je ne voudrais pas. Vous n'auriez pas voulu non plus, peut-être, refuser une tombe à mon frère. Dites-le donc, que vous ne l'auriez pas voulu. Crayon, je te l'ai dit. Antigone, et vous l'avez fait tout de même. Et maintenant, vous allez me faire tuer sans le vouloir. Et c'est cela, être roi. Crayon, oui, c'est cela. Antigone, pauvre Crayon, avec mes ongles cassés et pleins de terre, et les bleus que tes gardes m'ont fait au bras. Avec ma peur qui me torde le ventre, moi je suis reine. Alors, Crayon, alors, aie pitié de moi. Vis le cadavre de ton frère qui pourrit sous mes fenêtres. C'est assez payé pour que l'ordre règne dans Thèbes.
mon fils t'aime. Ne m'oblige pas à payer avec toi encore, j'ai assez payé. Antigone, non, vous avez dit oui, vous ne vous arrêterez jamais de payer maintenant. Crayon la secoue soudain hors de lui. Mais bon Dieu, essaie de comprendre une minute, toi aussi petite idiote. J'ai bien essayé de te comprendre. Moi, il faut pourtant qui disent oui. Il faut pourtant qu'il y en ait qui mènent la barque. Cela prend l'eau de toutes parts. C'est plein de crimes, de bêtises, de misère. Et le gouvernail et la qui ballotte. L'équipage ne veut plus rien faire. Il ne pense qu'à piller la cale et les officiers sont déjà en train de se construire un petit radeau confortable, rien que pour eux, avec toute la provision d'eau douce pour tirer au moins leur os de là. Et le mat craque et le vent siffle et les voiles vont de se déchirer et toutes ces brutes vont crever tout ensemble parce qu'elles ne pensent qu'à leur peau, à leur précieuse peau, à leur petite affaire. Crois-tu alors qu'on a le temps de faire le raffiné, de savoir s'il faut dire oui ou non, juste de se demander s'il ne faudra pas payer trop cher un jour et si on pourra encore être un homme après. On prend le bout de bois, on redresse devant la montagne d'eau, on jugle un ordre et on tire dans le tasse. Sur le premier qui s'avance dans le tasse, cela n'a pas de nom. C'est comme la vague qui vient de s'abattre sur le pont devant vous, le vent qui vous gifle et la chose qui tombe dans le groupe n'a pas de nom. C'était peut-être cela qui t'avait donné du feu en souriant la veille. Il n'y a plus de nom. Il n'y a plus de nom et toi non plus. Tu n'as plus de nom. Craponné à la barre, il n'y a plus que le bateau qui est un nom de la tempête. Est-ce que tu le comprends cela؟ هنا فاش كينتهي النص اللي عاطين في الإكزامان. باقي الديالوج طويل بين كريون وأنتيغون، مي هنا فاش كينتهي النص اللي عاطينهم في الإكزامان من صفحة 79 حتى صفحة 82. ألوغ دابا ندوزو لي كيستيون اللي عاطينكم. ديجا كاتبة بعض منهم في الطابلو. أول كيستيون عاطين recopier et compléter le tableau suivant. عاطين le titre de l'œuvre, l'auteur, le genre et le siècle. Et les comme غادي تنقلوا le tableau وغادي تعمروه les réponses صحاحين. Allez, alors le titre de l'œuvre كلنا كنعرفوا أنه Antigone. Faites très attention la lettre الأولانية خاصها تكون en majuscule. بالنسبة l'auteur جون أنوي حتى هو خاصو يكون en majuscule. Le genre. Déjà, comme on a deux types de genre, qui est le genre littéraire. Déjà, on a fait le sujet, فاش كندرت لكم صحيح ديال الأسئلة اللي كانوا عاطينكم. Alors, كاين le genre littéraire, ok. Le genre dramatique. هنايا ما محددينش لكم، عاطينكم غير لو جونغ. الا قالوا لكم غير لو جونغ غديروا تياتر وغديروا تراجيدي مودرن، وإلا قالوا لكم لو جونغ ليتيرير غديروا غير تراجيدي مودرن وغنحيدوا تياتر، وإلا قالوا لكم لو جونغ دراماتيك غتقولوا تياتر. مي إلا قالوا لكم غير لو جونغ بوحدو غديروا لي دو ريبونس تياتر اي تراجيدي مودرن. بالنسبه لو سيكل سي لو 20e سيكل كيف ما كنعرفوا كاملين.
Alors, la deuxième question, il y a où se située la scène اللي كاينه عندنا. المهم انا لي كيستيون ما نقراهمش كاملين، داكشي علاش غادي نجاوبكم انطلاقا من لي ريبونس اللي انا دايره هنايا. قال لك هاد لا سين هذه اللي ديجا قرينا واللي عاطينا في النص فين كتجي وفين كتسيتوي، يعني لا سيتوياسيون ديالها فين كاينه، واش او ديبي دو لوغ، au milieu de l'œuvre ou bien à la fin de l'œuvre. عندنا au milieu de l'œuvre. قال لك justifiez votre réponse. La justification ديالنا نقدروا نقولوا c'est le nœud parce que هذه هي العقده اللي كنكونوا اللي كاينه عندنا في لا بيس كامله، اللي هي فاش كيتلاقى كريون مع انتيغون كيبقاو كيتخاصموا بيناتهم، كل واحد كيدافع على الراي ديالو الشخصي. يعني هنا فين كتجلى العقده ديال la pièce كامله c'est le nœud ou bien Antigone est conduite devant Créon. يعني هنايا فاش كتعرض أنتيغون قدام كريون كيعرضوها لي كارد قدامو، كيبقاو يتخاصموا بيناتهم، كل واحد كيقول الرأي ديالو. alors هنايا au milieu de l'œuvre. Troisième question, quelle est l'intention au milieu, oui. Quelle est l'intention de Créon? شنو هي l'intention ديال كريون؟ يعني شنو هي النية ديال كريون انطلاقا من هادشي اللي قريتي. L'intention de Créon est de sauver Antigone. يعني باغي ينقذ أنتيغون من أنها تموت أو لا أنه يقتلها. النية ديالو أنه ينقذها، أنها تراجع على الهدف ديالها أو لا هذاك لو بوين دو في ديالها، أنها تدفن الأخ ديالها باش هكذا ما تعرضش راسها للخطر. B. Est-ce que Antigone était d'accord؟ يعني واش هي موافقة على هادشي اللي بغا يدير كريون et dites pourquoi. alors بالنسبة ل B فيها دو كيستيون، فيها واش هي داكور وفيها علاش. واش هي داكور غادي نقول نو elle n'est pas d'accord. علاش غادي ناخدو une justification من النص. moi je ne suis pas obligée de faire ce que je ne voudrais pas. انا ما مضطراش انني ندير الحاجه اللي انا ما باغاهاش. واحد هذا ملاحظه صغيره، ملي كناخذوا شي سيتاسيون من النص ضروري كنديروهم entre guillemets وكنديروا سيتاسيون كيف ما هي، فيها النقطه، فيها الفاصله، فيها بوين ديكسكلاماسيون، فيها بوين دانتروغاسيون، كيف ما كانت كنحطوها كيف ما هي، حيت هي بارول ماشي ديالنا، بارول ديال واحد الشخص ولا واحد البيرسوناج كنهزو كيما هو كنديرو entre guillemets. ça veut dire que هاد لا بارول كتعود للنص او لواحد الشخص ماشي ديالنا حنا. alors faites très attention لهاد الامور اللي بسيطه حتى هي كتحاسبوا عليها. alors قلنا ان انتيغون ماشي داكور مع الراي ديال مع ان كريون ينقذها. علاش؟ هذه هي الحاجه اللي كتبين علاش كناخذوها من النص. بالنسبه للكاتريام كيستيون ريبوندي بار فري او فو. هنايا عطينا ا بي سي دي، عطينا دي فراز ا فيها فراز و بي و سي و دي، وقال لك واش فري ولا فو. يعني كتكتب لا فراز كيف ما هي وكدير قدامها واش فري ولا فو. بالنسبه ل ا قال لك كريون اي كوراجو، واش كريون شجاع؟ لا ريبونس هي فو، هو ماشي شجاع، هو خايف. بي كريون في بور ا انتيغون، واش هو خايف من انتيغون؟ نو fait peur à Antigone. واش هو خوف أنتيغون، يعني كيخوف أنتيغون. فو، لا ريبونس اي فو، هي ما خايفاش منه، ما خايفاش انه يقتلها ولا يدير لها شي حاجه. سي كريون شونج دو كومبورتمون، واش كريون غير السلوك ديالو مع أنتيغون او لا عامه؟ وي سي فري il a changé du comportement. Et بالنسبه لدي كريون ne veut pas tuer Antigone. La réponse est vraie. Oui, Crayon ne voulait pas tuer Antigone, c'est pour ça qu'il ياخذ معها الخاطر وكيشونجي السلوك ديالو والكلام ديالو، كيحاول يقنعها انها تقلع على داك لو بروجي ديالها اللي هو لونتيرمون دو سون فرير، مي هي ما بغاتش. سي بور سا qu'il ne veut pas tuer Antigone. alors ندوزو دابا للسانكيام كيستيون. غادي نفتح لو طابلو ونكتب لي كيستيون اي لي ريبونس. imagine j'espère انكم هادشي يكون ديجا مفهوم لكم ونقلوه إذا كان كيهمكم. alors ندوزو دابا للسانكيام كيستيون اللي هي pardon نقرا لكم الكيستيون. قال لك relevez dans le texte deux arguments présentés par Crayon pour convaincre
أنتيغون، يعني جبت ليا من النص جوج ديال لي زارغيومون ديال الكريون اللي كيقول فيهم دي شوز اللي باغي يقنع بهم أنتيغون. يعني كنقلبو حنايا في التكست، كاين مون فيس تام، إلا رجعتو للنص غادي تلقاو مون فيس تام يحاول يقنعها، كيقولها مثلا ولدي راه كيبغيك. يعني انتي خاصك تقلعي على هاد الرأي ديالك ولا هاد البروجي ديالك، حيت ولدي راه كيبغيك، ولا وقعت لك شي حاجه بيان سور ولدي غادي يتدمر. هادشي اللي كيقصد بمون فيس تام. الحاجه الثانيه فيغ غاني لوردر دون تيت، كيقول ليهم انها تحافظ على النظام ديال تاب هي المدينه ولا البلاصه اللي كيسكن فيها ولا كاين فيها داك لو طالب. الوغ سيزيام كيستيون قال لك la didascalie suivante, le secours soudain hors de lui montre. Qu'est-ce qui montre? La didascalie اللي كاينه حدا البارول ديال كريون كيقول لك مثلا لو برولوج le secours soudain hors de lui entre guillemets. واش كتبين واحد ان كريون كالم هادئ، ان كريون معصب en colère، ان كريون ساج حكيم. bien évidemment كتبين ان كريون est en colère معصب وغاضب من Antigone. Septième question. Relevez dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical de la marine. هجبد ليا من النص 4 ديال الكلمات اللي عندهم علاقة باللو شون ليكسيكال ديال البحرية. لا مارين هي البحرية. كاينين لنا بلان دو مو كاينين في البارول ديال كريون الاخرانية. كاين لو بارك اللي هو القارب، كاين غوفرناي اللي هي الموجة، كاين ليكيباج كاين لو غادو، كاين مات، كاين لو فوال اللي هو الشعار. المهم كاينين بزاف، هما قالك هاد ليا غير 4، انا عطيتكم تقريبا 6 ديال الكلمات. الكيستيون نيميرو 8 عطاكم هاد لابارول اللي كاينه في النص وقال لكم à quel niveau de langue appartient cette parole ou bien cet énoncé. On gueule un ordre et on tire dans le tasse. هاد l'énoncé bien évidemment كتنتمي للنيفو فاميلي. كيف ما كنعرفو كاملين انه Antigone فيها دو نيفو، parfois كيكون courant parfois فاميلي، مي هاد l'énoncé بالضبط سي il appartient à un niveau familier. ندوزو دابا les deux dernières questions اللي هي 9 et 10 اللي كيكون فيهم لا رياكسيون ديالكم نتوما. كيعطيوكم دو كيستيون تيقول لكم votre point de vue واش نتا مع ولا ضد هاد الحاجه، وكتدير واحد لا رياكسيون ديالك صحيحه رياكسيون ديالك صغيره فيها 2 3 لين بيان 2 3 فراز كتقول فيهم الراي ديالك. دابا غادي ندوزو ان شاء الله نشوفهم. ندوزو دابا لي دو dernières questions ديال لو رياجير ديالكم. كيعطيكم دو كيستيون بسلوب 10 تيقولوا لكم فيهم واحد الحاجه يا اما من النص يا اما من شي بلاصه اخرى، تيقولوا لكم الراي ديالكم واش نتوما مع او لا ضد، او جوستيفي votre réponse ou bien dites pourquoi. يعني على الجواب ديالك كان وي او لا كان نو. الوغ السؤال رقم 9 si vous étiez à la place de Crayon agirez-vous de la même façon. واش الا كنتي في البلاصه ديال كريون غادي دير نفس التصرف اللي دار هو. لا ريبونس ديالي انا بيرسونيل قلت si j'étais à la place de Crayon j'agissais pas de la même façon. هنايا جاوبت وهنا غيبدا لا جوستيفيكاسيون ديالو بيان pourquoi. car le fait d'enterrer un cadavre de quelqu'un n'est qu'un droit humain peu importe ce qu'il a fait. حيت le fait اننا ندفنو واحد الجثه كتبقى غير ديال واحد الشخص، كيبقى واحد الحق ديالو انساني واخا يكون دار مع شنو ما دار، هذا كيبقى الحق ديال اننا ندفنو هذيك الجثه. هذا الراي ديالي انا، وانتم تقدروا ديروا الراي اللي بغيتو. يعني هنا كتقولوا نتوما واش نتوما معاه ولا ضد، ولا غادي تصرفوا نفس التصرف اللي كيتصرفوا كريون. هنا السؤال رقم 10 قال لك pour bien communiquer avec des autres باش اننا نتواصلوا مزيان مع الناس il faut éviter de dire non. خاصنا نحيدوا لو فات اننا نقولوا نو، خاصنا نبقاو نقولوا غير وي وي وي. êtes-vous d'accord et pourquoi. واش نتوما متفقين وعلى الجواب ديالكم بيان ديت pourquoi. alors بالنسبه لي انا قلت le fait de dire non au cours d'une communication ne dit pas
quand on n'est pas d'accord avec la personne elle-même ou bien quand on est contre. Virgule, ça reste un point de vue qu'il faut respecter, ni plus ni moins. يعني le fait أننا نقولوا non في واحد la communication مع شي شخص ما كتعنيش أننا حنايا ضد هذاك الشخص بالذات أو لا ضد أو لا حنا ما متفقينش مع هذاك الشخص كشخص، ولكن حنا كنكونوا ما متفقينش فقط مع الرأي ديالو. وكتبقى هاد القضية واحد وجهة النظر اللي خاصنا نحترموها لا أقل ولا أكثر. يعني ملي كتبغيو ديروا لوغياجي ديالكم كديروه بشكل بسيط ما تخليكمش هاد الكيستيون راه كتكون اوبليغاتوار، ضروري أنكم تبدعوا فيها شوية جوج أو ثلاثة ديال السطور با بلوس، تقولوا فيهم الرأي ديالكم في كلمات بسيطة في سوجي فير كومبليمون وتكون صحيحة في الكونجوغيزون ديالها وغادي تكونوا تاخدوا النقطة ديالكم إن شاء الله. Alors بالنسبة la question ديال la production écrite قالك seules les personnes âgées نقراها عليكم seules les personnes âgées peuvent nous donner le bon conseil. يعني الناس الكبارين هما فقط اللي يقدروا يعطونا النصيحة المزيانة. Partagez-vous ce point de vue, développez votre réflexion en vous appuyant sur des arguments précis. واش نتايا مع هاد الرأي؟ عطيني واحد النص فيه ديزارغيومون اللي تقدروا تدافعوا بهم على الرأي ديالكم. على الرأي ديالكم يعني تقدروا ديروا الرأي لو بلان سامبل وبيان تقدروا ديروا لو بلان ديالكتيك. هاد القضية ديال الكونساي ديال الناس الكبارين ديجا قريبه للبرودكسيون كيت اللي كنت ديجا خدمت معكم ديال لو كونفلي دي جينيراسيون ديال الناس الكبارين اللي كيبغيو ينصحوا للشباب ديال جينيراسيون واحده اخرى اللي يكونوا ضد. سي بور سا ما درتهاش معكم والفيديو غادي طويله بزاف دابا نيت غادي تكون طويله. المهم هذا ما كان بالنسبه للكوريكسيون ديال ليكزامان ديال اليوم. كنتمنى يكون استفدتوا منه شويه وكنا الاعجاب ديالكم. عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه نيزيتي با دو مي دير في لي كومونتير. ديروا لي لايك الا عجبتكم لا فيديو وبارطاجيها مع الاصدقاء ديالكم. تابوناو في لاشين الا كنتو مازالين جداد وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.